يا الجميع فيديو واحد اخر جديد على سكون ابيل لي برانسيب كونطابل. كنا شفنا في الفيديو اللي قبل لو برانسيب دو كونتينيتي ديكسبلوطاسيون، وقلنا ان هذا انه ملي كدير لونتربريز كيبقى عندك هذاك لو برانسيب انه راه درتي لونتربريز، وكتكون عندك لو برانسيب دو كونتيني ليكسبلوطاسيون اولا الاستغلال ديال الشركه ديالك طيله 30 عام اللي هي المده الافتراضيه ديال الشركات. وشفنا لو برانسيب دو بيرمانونس دي ميثود ديال قلنا جوج ديال لي مو. كاين عندنا لي ميثود الطرق اللي كنخدم بهم تيبقاو بشكل دائم اللي كنخدم بها هذا العام، هي لا ميثود اللي كنخدم بها بالعام الماجي. وشفنا ثلاثة برانسيب دو ديكو هيستوريك، وقلنا ان هاد لو برانسيب ديال ليكو هيستوريك ان داك لي زيليمون اللي كنشريو، مثلا شريت الطوموبيله ب10 المليون، راه كنبقى دائما محافظه على داك الثمن ديالها، ما كينقصش طيله 10 سنوات ولا 5 سنوات اللي كنشريها بها انايا، ولو ان الثمن ديالها لا فالور اكطويل دو ليليمون كتكون مثلا نقصات، مي راه كنخليها انا. نفس الشيء بالنسبه مثلا الا شريت واحد القطعه ارضيه الثمن ديالها غادي يتزاد ماشي غادي ينقص، يعني كنحافظ على لا فالور اللي دخلتها بها في الاول ماشي لا فالور اكطويل. وقلنا هاد لو برانسيب دو سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس، وشرحنا شنو هو ان اكزارسيس كونطابل. وقلنا ان ان اكزارسيس كونطابل هو الكوانسيد افيك لاني سيفيل، كيبدا من لو 1 1 ان وكيسالي في لو 31 12 ان. وقلنا انه لي شارج ديال هاد ليكزارسيس ولا ديال ليكزارسيس ديال واحد العام، مثلا ديال واحد العام اللي هو 2000 و جو سي با ان، دوك ما خصهمش يدوزو ليكزارسيس اللي هو ديال ان بلس 1. ميم شوز بالنسبه لي برودوي، داكشي اللي كنبيع في هذا العام دوك خصو يبقى عندي في هاد السنه هادي. الوغ 4 لو برانسيب دو بريدونس. الوغ هاد لو برانسيب دو بريدونس شنو تيقول ليا؟ En vertu de ce principe, les produits ne sont pas enregistrés qu'après leur entrée définitive, alors que les charges sont enregistrées dès lors qu'elles sont probables. بريدونس c'est-à-dire التأني والتريث وبشويه عليا ما ندخلش شي حاجه حتى نعرفها كاينه. شنو تيقول لنا هذا لو برانسيب؟ تيقول لك ان لي برودوي ما يمكنش جو بو با انغوجيستري ان برودوي الا ما كانش دخل افيكتيفمون، c'est-à-dire الا ما تخلصش في شي حاجه ما يمكنش نسجلها كاينه عندي، راه ديجا كاينه. الا ما خديتش الفلوس ما يمكنش نسجلهم نقول راه غيجيب لي هذاك لو كليون تيلو تيل في لاطات تيلو تيل وندخلها، لا. هذاك لو كليون الا كنت كنتسالو انا واحد المونطون، راه ما يمكنش نسجل هذاك المونطون في لا كونطابيليتي ديالي، واحد 2 المليون ولا 3 المليون ما يمكنش نسجلها في لا كونطابيليتي ديالي غير اعتمادا على واحد المكالمه هاتفيه ولا شي حاجه. يعني حتى كنشد الفلوس عاد باش جو بو انغوجيستري بيان سور هذاك لو برودوي اللي بعت انايا في او نيفو دو لا كونطابيليتي ديالي. تو افي لو كونترير ديال لي شارج. هذا لو برينسيپ ديال بريدونس تيقول لي الا كانوا عندك دي شارج اللي هما بروبابل، كصافدير بروبابل يعني ممكن يوقعوا ممكن ما يوقعوش، يعني هاد لا شارج ممكن توقع ممكن ما توقعش. نعطيو مثال، مثلا كتقول راه في العام الماجي مثلا هذاك الكليان ممكن انه ما يخلصنيش، الا كان عندي غير احتمال انه ما غاديش يخلصني كندخل هذيك لا شارج باغمي سكون ابيل لي بروفيزيون. بيان سور كاين شي حويجات اللي مازال ما شفناهوش ولا مازال ما عرفناهوش. بالنسبه للناس اللي كيكون قاري لا كونطابيليتي راه بيان سور ils savent très bien de quoi je parle. دوك هادوك لي بروفيزيون دونك كنسجل والقانون تعطيني الحق باش ندخل هادوك لي شارج كي سون بريفي ولا بروبابل. يعني في هاد الحاله الا وقع عندي هذاك لا شارج راه كنخليها، الا ما وقعش راه كيعطيني القانون بطبيعه الحال بوغ لا موديفيكاسيون ديال هذاك ليكريتور كونطابل. دوك هنا تو افي لو كونترير ديال لي برودوي دونك الفو ريسبكتي انا لي برودوي حتى كيدخل عندي لو برودوي عاد باش ممكن انني نسجلو. الوغ كاين عندنا برانسيب دو كلارتي. هاد لو برانسيب دو كلارتي شنو تيقول لنا؟ لي زوبيراسيون et les informations doivent être inscrites dans les comptes sans compensation entre elles. نطلق السميه ديالو principe de clarté, c'est-à-dire les écritures comptables خصهم يكونوا clairs, les numéros de compte خصهم يكونوا مكتوبين ومقادين، او بيان سور هنا sans compensation، ماشي مثلا هاد الكليان خلصني نديرو في البلاصه ديال هاد الكليان واحد اخر. مثلا لي كليون ناخذ ان اكزومبل، الكليون بالنسبه للناس لي كونطابل كيعرفوا انه كيرمزوا ليه بالسي ال تي، مثلا ما نجيش وندير سي ال تي في هذاك لو نيميرو دو كونت باسكو واحد اخر ممكن مثلا
هادي في هاد لو برانسيب دو كلارتي تيقول لك انا خصك تكتب هذاك لو كليو السميه ديالو تكون كلير وتكتب لينا لي زيكريتور ليزيبل سون غاتور، يعني بدون انك تبقى مثلا كل مره كتمحي ولا كل مره كدير بلونكو على شي كتابه. دونك الا كانت في هذه الحاله هذه لو برانسيب دو كلارتي كتعارض معاه، وفي هذه الحاله هذه بيان سور كتعرض نفسك انه بالنسبه يجوا عندك الناس ديال الفيسك ديال الفيسكاليتي ولا ديال دار الضريبه، ممكن انهم في هذاك الروجيستر اللي درتي فيه لونغوجيسترومون كونطابل سكون ابيل لو جورنال ديالك، ممكن انهم يرفضوا عليك وتكون عندك واحد العقوبات على هاد بيان سور ما كاينش ما احترمتيش هاد لو برانسيب دو كلارتي. Le dernier principe, l'importance significative. Une information significative est toute information donc susceptible d'influencer l'opinion que les lecteurs des états de synthèse peuvent avoir sur le patrimoine, la situation financière et les résultats de l'entreprise. L'importance significative, c'est-à-dire أي معلومة كتبتيها في سكون ابي لي دوكيمون سانتيز ولا لي زيتا د سانتيز اللي كتكون كتوجدهم في الاخر ديال العام، اي معلومه ما تستهنش بها وخاصها تكون كاينه تما وتكون عندها اون سينيفيكاسيون. دونك هنا نورمالمون ملي لوغسكو جو بارل دو لامبورطون سينيفيكاسيون، هاد لا سينيفيكاسيون كيقدروا يقراوها، وكنا شفنا في الاول ديال لا كونطابيليتي هاد المعلومه تيقدروا يقراوها لي كونطابل، هاد لي زيتا سانتيز يقراوهم لي كونطابل، هاد لي زيتا سانتيز كيقراوهم لو بريزيدون ديريكتور دو لا سوسيتي، تيقراوهم لو كونطابل ديال لونتربريز ديالنا. دونك il faut bien sûr هاد المعلومات اللي كيكونوا يفو كيل دوات اتر سينيفيكاتيف. ملي كيقراهم مثلا هذاك البونكي دون مانيير اوتوماتيك في واحد لا فيزيون ملي كيقرا لو بيلون. دونك هنا لاحظوا معايا peuvent avoir sur le patrimoine ملي كياخد لو بيلون اوتوماتيكمون il doit accorder à l'entreprise هذاك لو كريدي مثلا اللي جات كتقلب عليه. دونك دغيا كيقدر يفهم المعلومات من هذيك لي دوكيمون سكون ابيل ولا لي زيتا سانتيز. ولي زيتا سانتيز قلنا راه كاين عندنا 5 ديال لي زيتا سانتيز بور لي غروند سوسيتي و 2 زيتا سانتيز بور بيان سور لي بتيت اي مويان انتربريز. بالنسبه لو بيرو لو سي بي سي toutes les entreprises ils sont obligés d'établir هاد 2 دوكيمون ولا 2 زيتا سانتيز. و بور لي زوتر كاين عندنا واحد 3 وحدين اخرين كيديروهم غير الشركات الكبار اللي هما اللي كيفرض عليهم القانون باش يديروهم. دونك اي معلومه كتبتها في هذوك لي زيتا سانتيز خصها تكون عندها اون سينيفيكاسيون وتقدر تاثر ليا على الراي ديال داك مثلا لو بونكي اللي بغي باش يعطي واحد لو كريدي لونتربريز ديالنا. يعني هنا كاين عندنا 7 ديال لي برينسيپ في لا كونطابيليتي. غير بور ريزومي ناخذ واحد الريزومي جينيرال. قلنا ان هاد لي برينسيپ كاين عندنا لو بروميير برينسيپ هو لا كونتينيتي ديكسبلوطاسيون، يعني هنا ملي كتكون عندي الشركه كنكون عازم ان الاستمراريه غتبقى عندي 93 عام. لو برينسيپ دو بيرمانونس دو ميثود سيتادير كوا سيتادير هادوك لي ميثود اللي خدمت عليهم كنحافظ عليهم بالطريقه اللي هي دائما في كل عام. هما الطرق اللي كنخدم بهم الا في حالات استثنائيه انني الا بغيت نبدل لا ميثود يلفو فيه واحد ليكري دونك بيان سور لدار الضريبه و اون جيستيفيكاسيون علاش باغي نبدل هذيك لا ميثود. كان عندنا لو برينسيپ دو كو هيستوريك. الوغ هنا لو كو هيستوريك سيتادير ليليمون ولا لي زيليمون ديال لاكتيف كيبقاو بلا فالور اللي دخلتهم بهم في العام الاول، ميم هذيك لا فالور مي ني با لا فالور اللي كتكون اكطويل ديال كل عام. هنا كاين عندنا لو برينسيپ دو سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس سيتادير شاك اكزارسيس كونطابل كيخصني ندير فيه لي برودوي ديالو ولي شارج ديالو. ما يمكنش شي حاجه من هاد ليكزارسيس نهزها ونحطها في ليكزارسيس الثاني في هاد ديال هاد العام ما نحسبهاش بالدارجه ديالها، ما نحسبهاش على العام الاخر. الوغ كاين عندنا لو برينسيپ دو بريدونس سيتادير لي شارج ولي برودوي. لي شارج قلنا خصني نديرهم ميم يكونوا غير بروبابل، ولي برودوي خصني تندخلهم ديريكتومون. برينسيپ نيميرو 7 كلارتي، يعني لي نيميرو دو كونت ولي لانتيتيلي دو كونت يكونوا واضحين. و برينسيپ نيميرو 7 هو لو برينسيپ دامبورطونس سينيفيكاتيف، يعني ما نهمل حتى شي معلومه، هاد المعلومات كلهم تيكونوا مهمين. دونك شكرا، ونتمنى هاد لي برينسيپ كونطابل على جوج ديال لي فيديو يكونوا نفعوكم، وتحياتي للجميع. وان شاء الله فيديو واحد اخر جديد نتلاقاو فيه. تحياتي للجميع، السلام عليكم ورحمه الله.